شوفوا هاد الوليدات الصغار ما شاء الله شحال فرحانين بسبب المفاجاة اللي دار لهم الاستاذ ديالهم. ما شاء الله هاد الاستاذ هذا هو اللي محتاجينه في بلادنا، بحال هاد النموذج هو اللي تيربيو لنا حب الوطن في الدراري الصغار ما شاء الله. اليوم شتا ياك شتي جبت لكم واحد الهدية اللي تعرف عليها. غتوقعش بعدا تعرفوها، غتعرفوها تندخلوا نقراو على ملي خرجوا الاساتذة غندخلوا عاد غادي تعرفتوا عليها ولا مازال؟ ها؟ تعرف؟ تعرف؟ ها؟ شنو هي؟ شكون اللي عارف؟ شي حاجة في الطوموبيل وما عرفتش شنو هي. كتمشي تجسس عليا في الطوموبيل، ها؟ كتمشي تقلب لي في الطوموبيل شنو عندي تمايا. وبغيتو تعرفوا هاد الحاجة اللي شافها ولا ما بغيتوش تعرفوا عليها شنو هي؟ كلشي يدور لهنا. عرفتوها بعدا شنو هي ولا كتغوتوا؟ شنو هادو هنا؟ دولار دولار. شكون بغيتي ياخذ المطار؟ شكون؟ كلشي غير كلشي. علاش انت كتقيسني؟ بغيتي تقيسني في الزقلي؟